السلام عليكم، هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ كيف الحال؟ طبعا اليوم مثل ما قبل كم يوم نشرت لكم مقطع على تفاصيل وقصة ام فهد. اليوم انا ما انشر شيء من جيبي، طبعا حسب ما طلبتوا انتم. هل اطفال ام فهد طلعوا خارج العراق او بعدهم داخل العراق؟ حسب طلباتكم. طبعا اليوم جمعة اول شيء، والصلاة على سيدنا محمد، صلوا على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. خليكم ويانا وراح نروي لكم القصة بأكملها، وأين هم أطفال أم فهد بالكامل. خليكم. طبعا حسب ما سمعت والوصلتنا الأخبار والمعلومات بهذه الطريقة، أطفال أم فهد حاليا خارج العراق بعد ما الشرطة ما وجدت أي أثر للمجني عليه، وسحبوا سيارة أم فهد، وسحبوا موبايلات أم فهد، وسحبوا كل ما تملك من أموال أم فهد، سحبوا كل شيء. أطفال أم فهد طلعوا خارج العراق. طبعا ما طلعوا خارج العراق الشغلة مو أكيد، هم 85 80% هم خارج العراق أطفال أم فهد. أنتم في أمان الله، لا تنسون اللايك والاشتراك لنستمر أكثر وأكثر. تحياتي، أخوكم نسر العراق منوعات.